الرئيس أحمد الشرع المحترم، هيدا نداء لك يا عيني. بنتمنى منك تضرب بإيد من حديد. أهم شي بالساحل يا عيني، جبلي، قرداحة، لاذقية، طرطوس، معباية فلول يا عيني، معباية فلول. واللي من هالمناطق بيعرف شو ما أحكي. أنا من الطائفة العلوية، وأنا ضد كل إنسان طلع اليوم بالمظاهرة هذا اللي دعا علي غزال غزال. هدول كلين فلول يا عيني. واللي بالمناطق هاي وحق الله، حق كتاب الله، إنه هدول كلين فلول ومدعومين من برا، وبدن يعملوا بلبلة بالمنطقة، وبدن يعملوا اقتتال طائفي. مثل ماني ما قلك، روحوا على كل بيت بطرطوس، اعملوا تمشيط لكل بيت بطرطوس وشوفوا شو رح تلاقوا. شوفوا شو رح تلاقوا ببيوت البلاستيك تبع الخضرة، تبع البندورة، تبع اللوبيا يا عيني، معبى سلاح. روحوا شوفوه بعينكي ببيوت البلاستيك، روحوا شوفوه يا عيني، روحوا شوفوه وين طيبرين السلاح. فوتوا على كل بيت وشوفوا وين مخبايين السلاح. والله مخبايين بخزانات تبعون النسوان، تبعون ثياب النسوان. وحق الله مثل ماني ما قلكي، والله إذا رح تتركوا الوضع هيك رح يفلت الوضع. وبدي قلكي كلمة، قال كتر الترحيب بيجيب الضيف الخرا. بقى شعبنا عنا بالساحل أبي يفهم إلا بالصرماي من الأخير. بعرف العيون عليكن يا عيني، بس أبي يفهموا إلا بالصرماي. إذا ما فيك تفهمون بالصرماي تعالوا بس خدوا هالأسلحة اللي معي.